نسكافيه. شوفوا، ما دايرة، شوفوا باش تكون على بالكم، ما داير لا décapage لا والو، لان الا بغيتي حاجة تكون كيخرجوا خوتي على الشعر، كينوض الشيب. ما ديروش، ما ديروش، نتوما ما ديروش. خلي الوصفة طبيعيه. انا ندير قشرة رمان باش يعطي واحد اللون، حتى داك اللون اللي باغا انا. لكم بعد الفيديو. شوفي خصك تبدا مستقلت ندير لا صباغه لا والو. شوف انا ندير les décapages لا والو. شوف شوف. بالنسبة للاجراء الاخرى اللي درت معايا البدنية هو انه تحقق شكايات، حقق شكايات عند المحامي اللي كنت دقيقة كيهضر عليها، حتى شكاية عند السيد النقيب، وحتى شكاية في رئاسة النيابة العامة، وحتى شكاية عند السيد الوكيل العام، لان من حقها واحد اللون ماكي. شوف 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 شنو انا شريرة، انا شريرة. خمري اختي، الخمري كيقولوا لي هاد الكومري. دابا غنديرو شنو المهم. جاي بزاف اختي، شي اختي بزاف. دابا غنديرو شعري ونرجع لكم. غتفرق لي امي شعري دابا، هي فرقات لي ولكن راه ما كفاهاش حيت انا شعري ناشف. قولها لي امي. حيت شعرها ناشف. فرقات لي هي هنا فرقات لتحت اللي باقي. شوفوا البنات اللي شوية شعرهم تبارك الله طويل، نقول لهم خصهم ما ديروش بيضة وحده، ديروا جوج. درت ثلاثة شعرهم طويل خصو يديروا سميتو. حيتي شوية. بلا ما يمشطوا ولا داروا؟ لا ما كتمشطش. المهم بقى مع الفيديو ان شاء الله وما تزابوش. دابا نمشي نطيب شي ناكلو. شوف دابا عاد امي عوجتيه. صافي سير سير. كدير هاد القريصات خصو عندي امي. عاودت الوصفة على دوبلت جوج مرات وعاودت. الخوت شوفوا عندي جوج بيضات والصوصيط شي واحد الشوح وعاد خصني نمشي عاوتاني عرفتي انا ولكن شوف ويلي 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 كردت لي ويلي يا ويلي. المهم حبابي، تحناو هكا وغنخلط هاد، واخا غير الصوصيط وصوصيط صوصيط ما طلقش. طلق شوية، نميلوه نميلوه. علاش نضربتي؟ علاش نضربتي؟ الله يرحمك الوالدين. فهمت، ايوا. قداش نضربت؟ واخا مرت، ايوا انا نخططها. قداش نضرب؟ واخا، ولا هاد اللوين ما عرفتش واش دابا كاع شفت هادوك زوينين. ها بلاتي نشوف هنا. دوري نشوفك. ما درتيش. خليها المهم غطي لان واضح. شوفوا كيف لكم حاجة قوية جدا. عرفتي علاش؟ عرفتي علاش كنت نقول لكم قوية جدا؟ دابا ما يجيكش ناشف صافي، لان البيض راه ناشف. علاش البيض هو عنده منافع الشعر. المهم غنسولو من اللي قبل منا. المهم البيض مال؟ عنده شي منافع للشعر؟ هو البيض كله منافع. هزي صندال ديالك. البيض منافع حتى الوجه. هذا نديرو ماسك الوجه وماسك الشعر كافيين. ها جيجي. حبسوا، انا جاية الخوت. هانتوما الحباب ديالي، دابا غسلتو، وهانتوما انا غندير ليه دابا الملحة. هانتوما الحباب ديالي، انا نغطيه ونخليه. ايوا من بعد عاد ثاني نوريكم شنو غندير ليه. يلا الحباب ديالي، الله يحفظكم ليا، الله يطول ليا عمركم. انا غادي نمشي نشوف دنيا نتغدى عندها ان شاء الله اليوم. ايوا يكون خير. يلا الله يحفظكم ليا. ايوا هانتم المشاهدين، راه قلت لكم غادي نمشي عند دنيا نتغدى عندها. ها انا دابا جيت عندها، ها انتم، ها الكسكس، سليمان مريض، سليمان ويلي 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 حشومه. ها ادم. كدايرين المشاهدين؟ لاباس؟ كلشي مزيان؟ ما تنساوناش ب like و subscribe و commentaire. وها قصيراتنا. نساكم اي جديد. ديوش على هذا مريض مسكين تا هو، كان هو الدروس. ها انتو هاد حدوحه. عرفتي معصبة راسو. يلا الحباب ديالي، الله يحفظكم والله يطول لي عمركم، خارج الوطن داخل الوطن. يلا السلام عليكم. ايوا الحباب ديالي، غدا اللي شاركت معاكم غدايا غدايا رديتو عشايا. ها انتم المشاهدين، حيت جيت عند دنيا جبرتها دايرة كتكسو. المشاهدين. وخلينا هاد المريقه لليل. ها هي، ها انتم شتي المشاهدين، وها الخبيز. هذا الفران ديال دنيا ديال الزنقة، كيطيب خبز زوين. ها انتم، وهذا الفران ديالنا حنا حدانا لهيه. ايوا هذا هو اللي قسم الله. ايوا الله يحفظكم ليا والله يطول ليا اعماركم، خارج الوطن وداخل الوطن. داكشي اللي كاين. يلا الحباب ديالي، ما تنساوني شي في اللايكات وال partage ومع الحباب والصحاب. نسيت ما وريتهمش شعري. اييه رحاب راه دارت. خلي الفيديو باش نحفظكم. يلا الحباب ديالي، مخوشيه كل بدا. خليتكم على خير. اليوم زوين جا صولو امي كنبغيش ليكم خصك تشوفوا القلب المقرشه. ها انتم الشعر اصلا دابا شو مزعلك النيت مصيب اللي ندوزو فكر هالشيرفة دابا ندوزو شوية بحال غنشف شو دابا غنمشي نبقاو مع الفيديو، ما تزبطوش انت تشوفوا الشجر مشيت ما كنتوش ليا. كي جاكم؟ كي جاتكم؟ فنة. حبيت انا حبيت شو الحبوبي، ربي السلامة قريت تيبس. المهم بقاو مع الفيديو. دابا الخوت انا نحاول بسم الله. خدام خدام. شو الخوت؟ ها انتم دابا خصني نبدل مقال حسن. دابا نحيدها نشوف واش مشيت الكمل. المهم خبرك واحد الحاجة، انا تلقى المتبعين قلت لي ما عرفتش شنو قالت لي واحد المراة انا جاية. عرفتي شنو قالت لي واحد المراة في الحمام؟ قالت لي امي الا بغيت، ها هو بان لكم شتو، قالت لي الا بغيتي شعرك ما يطيحش غسليه بالماء بارد. قالت لي لانك ملي كتغسليه بالماء سخون كيتحلك داك المسامات ديال الشعر. المهم يلاه نشوفو، بقى مع الفيديو تيبان لكم. بقى مع الفيديو، بقى خصكم مسطيه. بسم الله، نقولوا توكلنا على الله. نشوفو هاد الشيء. تتعصب انا بحال هكا. بسم الله، نقول ادم مثل يا خويا المشطه، مثل المشطه خويا زقرام. خباركم؟ يلا اجي جيب لي المشطه الله يرضي عليك. هذا احسن كيجيني هذا. شوف هذا كان جابتو لي خالتي، هذا احسن من ال plaque صراحة. نشوف شعر. لا ماشي الشيشوار، ندير الشيشوار انا. حيد داكشي ديال الحزن. bon ما حيدتي لا تحيد. الله يسهل عليك. ما تنساش. المشطه كيدايره؟ واش فين خصك المشطه؟ من الكاميرا فين خصك المشطه؟ من الوسخ ما فيهاش غير الشعر، كاين فيها الشعر. فين هذاك الشعر ميكا؟ تيخفوه وتين. سير سير. المهم انا رجعت لكم. جينا ولا باقي؟ خطفوا بنت الملك أو خطفوا بنت. كنت بحال شي مرة شارفه. هاد الصباح هذا نشارك معكم المشطه اللي شاركت معكم البارح. المهم والله هي كنت نعس شوية مع الدبل، ولكن هاد الزينة اللي خصنا نجربوها. بسم الله. شعري عاد بان صفيفر، شوف بان. بسم الله بسم الله بسم الله. نقول تبارك الله، تبارك الله. بسم الله. اوبالا والله الا شوية مخسره من هنا كيما نديبانيو. ها بسم الله. نجرب هادشي. هادشي خصني نحكم بهذا. بسم الله. نجم نعينو، خصناش نعينو. بحال يصدق ما صدقش. نجربو كلشي كنجربو. الملك هضر على هذوك جوج ديور اللي طاحوا. انا بعدا كيوعد هادشي في الشهر ساعة نص ساعة باش نحيد هادشي. علاش خصو الشهر ساعة؟ حبيت لا تقوليش هادشي. جربوا لا بخير يعطيكم عيونكم زوينين. اوه عرفتي شفتي عرفتي شنو داكشي واعر ضروري الحرام هذا متخليوش تقاديو داك الشعر. شوفي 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 عرفتي شنو، مشيت عند كوافورة وصايبتها. ضحك معاكم الخوت ديك الطريقة اللي شاركت معاكم البارح هي اللي شاركت بهادشي. الخوت فيه ما نصايب اللهم هادشي اللي كيديرو دوك اللي كيديرو المشاهير ديال انستغرام وتيك توك. مططة ما دبروش باسل. خصني نلوي بقيت باش يجي زعما. ورا كان هذا موي اجي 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 هاي دور تشوفي ماشي بحال كنت مصابه ولا هادو درتي لهم بحال كنت قلت لك الكوافور جابوا لهم الحرير. بلاك دجاج زوين. جابوا لهم الحرير. الشايبه شايبه ليه، شفتو كي جاو واعرين. خبركم دوك بلادنا زينة، اسكت. بلادنا زينة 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 زينة، باقي الناس كطيح الحمد لله. اللي باغي يخوي البلاد وصافي. دابا هانتوما قلت لكم كلشي زوين، زدت انا وزبلتها. شوف يا ربي شحال، يا ربي لا يعطيك ربي ستر. صحابي انا شعري بحال ديال اسبانيا، ديال الدراري ديال بنات الميريكان، بنات لندن، انا شعري مكردس الحرام. الحمد لله كنشدو هكذا. الدريات شوف شوف جوار. كيجاكم عرفتي مع شي outfit، يا سلام. عندي شتي شي بسيج ديرو هكا. شي رشاشة شي بلاد اللي كانت عندي كاين خوات واش حبيت ولا لا حبيت. انا المهم انا حبيت. بقى نعاود لي ديك الوصفة، هو واعر صراحة. المهم حبيت هاد البسيطة، عجبتكم متنساوش like subscribe comment و partage، شاركوا الفيديو مع الحباب باش حتى هما يصايبوا هاد البسيطة اللي صايبت العوجه. المهم با السلامة، مابقاش نقطع القصة اخر مرة نقطع. باي. هانيين الله يحفظكم ليا خارج الوطن وداخل الوطن. ايوا الخوت انا نشارك معكم دابا شعري، تشد لي الكاميرا نوريكم راه جا bouclé زوين. هذه الطريقة راه مشهورة بزاف. شكون كيجي يوري ماما؟ جا زوين. لا كيجي بحال اللي مصايب في الكوافوره، هو غير الدرة. وقادي دوري باش يشوفوا الناس دابا، ما تبقايش تزيدي هنايا. انت برك هادو كيديروا العرايسات كيمشيو يديروا بالكوافور. هانتي وشوفي انايا انا شديتها من هنا بقراسه بقراسه، وشوفوا كي جات، ماشي جات بحال ديال العرايسات. جات بحال ديال العرايسات زوينة. ها انتم شنو شتي ديك الرشاشه لو مازال زيتيها هكا غنزل الزيت هنايا عارفه ندير دوك القريصات ديال كيتخشاو، راه كانوا شحال هاديك حلين عرفتيهم. اي كاين هادو كيتخشاو، عرفتي كنت ديري ليه شي وريده غتجي هي هذيك ديالي غندير ان شاء الله في ديك العرضة ان شاء الله، وغنشاركها معكم. ومع السلامة، نتلاقاو في فيديو جديد ونهار جديد و vlog جديد. وفيديو جديد. يلا الخوت مع السلامة. ولا عجبكم هذا الشيء قولوا لي ندير لكم منهم بزاف.